صافي، غير هيدا كيبقى عادي. انا كنعمل لها. صافي مامي، صافي. صافي، الله يزيد. شني شني. السلام عليكم الحباب، خرجنا نتشمشوا اليوم. شميشه يا ربي، الشميشه والربيع. شوفوا قبيلي بانت واحد شوية بحق 10. المهم الشارع ما تسمعونيش مزيان، الصداع بزاف. اليوم غنشارك معكم واحد الخريجه خفيفة ظريفه، انا والزوج وصاحبتي وراجلها. شوف. ايوا سمحنا في الشقة وكوزينه والروينه. المهم احنا ضربنا هاد الطواله، باقي لنا واحد الطواله قصيرة هيدا، غنوصل ديك البلاصة راه هي غنشبرو الطرامبيه من تمايا. ايوا صافي مشينا شي البخالف حيت جاتنا هنايا قريبه السريع، حنا صابرين مهاودين مجمعين. ها حنا وصلنا، مراد وراجل صاحبتي هما هادوك راهما، حنا تابعينهم. نشدو الطرامبيه ونشوفو فين غنمشيو. صافي ها هي كدوز، ما عرفتش واش باقا كتوقف هنا، ما عرفتش واش غتوقف هادي، ما وقفتش عمرها اليوم الحد. ايوا ها حنا كنا ماشيين للمدينة، صدقنا ماشيين للازايو. هاد الفركوسه، هاد الفركوسه دابا نتسناو عاوتاني transport الازايله. ايوا انتم مزيان. راه فاز. ايوا هنا شدينا الخطاف، نعم سيدي نعم مولاي، واخا تسنينا شي شوية ولكن ماشي مشكل. النهار باقي طويل، خرجنا بكري. عرفتو راه فيما كنبغي نصور فيما كنبغي نصور وجهي، مع ما خرجتي السيبوره ديال اللي كنصور بها اللي كتتبعد التليفون من وجهك، ما خرجتهاش معايا، كنصور غير بالتليفون عادي غير بيدي، شابره غير التليفون غير بيدي. عرفتو تعصبت، كي وجهي مخبز في الكاميرا قدو قداش. داكشي علاش ما غتشوفونيش بزاف في هذا الفيديو، وانما غنشارك معكم بزاف الحويجات، اللقطات ديال البليصات اللي مشينا ليهم. نزلنا من ال transport وقدينا هاد البعاليك، يا عملنا لولادنا في الكوتشيات. الصراحة جينا مجيه مزيونه ورخيصه مشخصه. ها هي لالا دابا حنا شادين على الاتجاه هذا، فهمتي، غديروا الشارع ما تسمعونيش. دابا غنشدو هنا ودو غنقلبوا لك الكاميرا. هانتي عمران فرحان، عرفتو تخرج من الدار واخا غير شوية كتفرح والله العظيم، كتبدل الجو. المهم حنا دابا نعاودو واقيلا نتغداو ونتوما معانا. كاع ريحانة شوف شيو. شنو نقول لكم، هو الواحد كيبغي يبدل الحيوطه وصافي. اما هما الناس ديال ازايله كيجيو لطنجه، كيعجبهم يجيو لطنجه، وحنايا ماشي لازايله. المهم واخا انا ما عنديش معاها بزاف، انا مشيت مع راجلي ومع صاحبتي وصافي، نبدلو كما قلت لكم، نبدلو الحيوطه ونبدلو الجو صافي. المهم خرجنا هنا لهاد الساحة، هادي ازايله صغيرة، فيها واحد البلاصة اللي واخا تمشي 20 عام تمشي لديك البلاصة هذيك الدور وترجع. في كاينه واحد الجرده، هما جبرنا هنا هادو كيرسموا داكشي ديال فلسطين وهذا. درنا شوية، صورت حداهم شي شوية، ومشينا ضربنا الدورة ملي هنا. المهم عمران فرحان، غير بدلو عاوتاني حتى هو طنجه، قول له ماشي شي بلاصة اخرى، بدلوها السمية كيفرح. فين ماشينا عمران؟ ماشي الازايله. ومولف اخر مرة كنا جينا هنايا عند بنت خالتي ساكنة هنايا في هاد المدينة، وعاقل على سلمى، كيسول على سلمى، قلت له سلمى ما كاينش راه فاس، حيت ما كاينينش دابا حاليا هنايا. ايوا صافي هو فرحان وكينقز، وهذا هو المهم، هو يبدل الجو ويفرح ويفرحوا العواو شي شوية وصافي. انا صراحة رسموا داكشي مزيون، كانوا مجموعين هما كيتصوروا، انا كنت كنصور هادشي اللي رسموا خدامه. اول حاجة ملي وصلت المهم بدلت لبنتي les couches، ما بغيتش حتى نمشي للمطعم ولا القهوة عاد نبدلها، بدلت لها هنايا دغيا دغيا وما فيها والو، غير بدلتها لها، خافت عندك طيب لي ولا شي حاجة، بدلتها لها دغيا دغيا. وهي صحاب لكم بغات تجلس لي حتى هي خاصها غير تجري وخاصها تفركل، مولفه عندي في الدار كتشد في الزداري كتبقى تدور. اجي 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 ريحانة، كاين المطاعم، حتى المطاعم فين مشى؟ باقا ما سيبتهاش ديال سير الكساوي الكساوي الكساوي. اجي حيد عندها. يلا يلا اجي هزو ديرها في الكوتشن. يلا بابا يلا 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 يلا. هرب هرب هرب. ولي يلا. من لا عندك يدا. يلا فين نمشيو دابا؟ تغداو ياك؟ يلا bye bye ريحانة. طلعوا طلعوا مشيت. يلا هايدك. لا حنا ماشيين. يلا زيد. فين الكره ديالك؟ يلا. ايوا كيف ما قلت لكم، واخا يعني المرة الاخرى كنت جيت صورت لكم نفس هاد البلاصة، يعني ما كاينش شي بلاصة من غير هاد البلاصة، يعني غدور في الساحة غتمشي تتغدى. واش غنقول لكم، انا اللي ما كيعجبنيش هنايا بزاف هو الماكلة عندهم طالعه لواحد طلعه صاروخيه، يعني الحبيبة يا طنجه، كنقول طنجه فيها الغلا، الشمال فيها الغلا، ولكن الحبيبة يا طنجه يعني كل وشبع، وكتخلص على قد جيبك، يعني كتاكل وكتشبع وكتخلص داكشي، ماشي بحال هنا. عرفتوا بلاطو د الحوت كيقول لك زبالة الفلوس 200 درهم وصغيور. المهم هنا داتنا صاحبتي قالت لك واحد المطعم مزيون هنايا لاصق على ديك الساحة اللي كي يطلبوا فيها، هما كيبقاو يتعرضوا لك باش تدخل تاكل عندهم. طلعنا للسطح على قبل الدراري ولا قبل الكوتشي، صاحبتي بغات تحط ولدها في الكوتشي وصافي. شي مشكل اجي عمران. لا حسن. هاي حلا هنايا حسن، زوين هاد البلاصة. عمران كنخاف انايا. ها انتما البحر. ونعملوا فريت ولد واحد صافي. عندي شاورما ولا ما عنديش؟ ما عنديش. عمران شنو بغا عمران؟ بيتزا. ها؟ بيتزا. بيتزا صافي. ريحانة شنو خصك؟ طيحتي. يخزف بيتزا. ريحان اجي اجي اجي. وباقي البيتزا المهم الثمن ديالها دايس، ولكن نقولوا لي واش هذا البلاطو هذا، واش هاد واش هاد البلاطو هذا تاع 80 درهم او يدير بعض الحوتات 80 درهم يا الخوت. هذه بدون مشروبات بدون فريت بلا حتى شي حاجة، يعني كتخلص هادشي بوحديتو. دابا هذا plat ديال 80 درهم، غيقولوا لي فيه 3 الحوتات ولا ما عرفت 4، تبهديله وصافي بحال اللي تقول ما عرفت منين جايين. ايوا صافي هنا راه عرفتو كناكلو شادين بالضحك، الموس ديال الضحك في هذا المطعم وفي هاد الماكلة وفي هاد كلشي. ريحانة راهي عاجبتها هي الحوت كتاكل، كنوكلها la sauce واخا المهم ما حارش بزاف شوية. هنا خرجنا صافي، عمران كيحماق على شي حاجة سميتها الالعاب، شاف الالعاب اللي كنا طالعين. ايوا صافي هنا راه لاصق فينا كيبكي، قال لك والو ديوني للالعاب. واخا هكا كنتعطلوا بشي شوية نمشيو لديك جهة البحر عاوتاني، غندورو شي شوية وصافي، نتلفوا الساعة ونتلفوا الوقت ونرجعوا بحالنا. المهم بدلنا طنجه صافي، هذا جاتني الضحكة، بدلنا شوية طنجه وصافي. المهم ازغيله هادشي اللي فيها هاد الزنايق وفيها ديك جهة الساحة جهة البحر وصافي، واجي بحالك. وقلت لكم الماكلة دقه وتفليقه باش تاكل شي حاجة خاصك. هذا عرفتو كيبقاو يتعرضوا لك، اجي دخل مرحبا. قلت لهم هادو، قلت لهم مراد هادو الا كانوا فيهم الربح وكانوا الماكلة ديالهم كيف ما كيقولوا هما الرخا وزوينه وهذا، كوران المطاعم عندهم عامرين. عرفتو المطاعم عندهم كيصفروا نهار الحد، والمطاعم كيصفروا حتى واحد ما عندهم. انا كتعجبني الصراحة هاد التخيلات، هاد التخيله هادي كتجيني بحال المدينة القديمة ديال فاس، كتفكرني في فاس. ايوا ودرنا هنايا شي شوية. ما خدينا والو هنايا، خدينا غير ديك سميتها ديك الحلوة هاد الحلوة هادي. المهم هادشي اللي خدينا من هاد البلاصة هادي. ايوا صافي مشينا ضربنا الدورة جهة البحر ودورنا شوية، كاين شوية د البرد، قد ما كتقرب جهة البحر قد ما كيطيح البرد. وانا ما لبستش ال manteau، باش نقول لكم حوايجي حتى حاجة ما بقات كتجيني مع الرضاعة منفوخه. الناس كتكون كترضع وكتكون شوفوا هنايا قال لك دار 10 دراهم ديال هذيك الحلوة ديال اللوز، شوفوا شحال فيها. قلت لكم كنكون كنرضع كنكون منفوخه حالتي حاله، حتى كنقطع الرضاعة عاد كان شوية، عاد شي شوية كنضعف. دابا حوايجي انا النص ديالهم محيداهم، ها كنلبس هذاك الشيء اللي جاني هو اللي كنلبسو وصافي. انا عمران سكتناه بهاد الكروسات اختو، كنقولوا له دفع بها، كيعجبو يدفع بها يسوق هو صافي، وباش سكتنا شي شوية مابقاش كيبكي على الالعاب. عجبوني هاد التقشيرات الصراحة، ولكن ما خلانيش مراد نزيد نقول بشحال. كيقول لي ها زيد يلاه بحالنا، زيد يلاه بحالنا. وانا ريحانة فرحانة وماشية كتغني كتغني، قتلاتنا بالضحك. ايوا صافي قلت لكم هاد الجهة هادي هي اللي كاينه في ازايله. صافي دوروا شوفوا الاثارات وشوفوا الزرابي طلعتي مني. وحتى هاد البلاصة الصراحة كتعجبني بزاف بزاف، وكتفكرني في جهة مولاي دريس، زرعون ديال فاس. المهم كتفكرني شي حاجة في المدينة القديمة في فاس. هاد البلاصة هذيك غزاله ونقيه كيف ما كتشوفوا، نقية غزاله. جينا لهاد البلاصة هادي ولكن عامرة مع نهار الحد، راكم عارفين كلشي خارج وعامره بزاف. من ضربنا ما كملاش تما حتى 5 دقائق ما كملاش، غير طلعنا صافي ورينا عمران البحر. داكشي بقى كيقول لك البحر البحر، مع كنا دايزين بغى يطلل من داك السور ما خليناهش، قلنا له تمشي لواحد البلاصة وطلل. ها نتوما تشوفوا كيجري خصو يطلع على البحر ويسحب له راه الايام الصيف هبطوني للبحر هبطوني لما قلت له لا راه البرد بزاف. صافي طلعنا لهاد البلاصة طلل شي شوية. المهم جهة مزيونه صراحة هادي، ما صراحة هاد البلاصة هادي غزاله كتعجبني. هنا راه كيبكي مخلوع باه كيهزو يطلل وهو كيغوت كيقول له غنطيح. وصراحة تخاف، هاد البلاصة هادي عالية بزاف. وريحانه حتى هي عاجبه الحال واخا البرد. المهم باقا هنا ما لبستلاش ال manteau ديالها. عمران ما بغاش يلبس، قال لك راه ما فيه لا برد لا والو. انا بعدا راه جاني البرد. جينا مع الغروب صافي، عن غير نرجعو صافي غيطيح الظلام وهذا. شوفوا الجهة هذه غزاله غزاله واعرة واعرة. اللي بغى زعما الراحة النفسية بلا حد يجي، غزاله تجي يجلس. انا تشهيت نجلس هنا ونشرب شي قهيوه ونجلس، زعما نجلس بزاف ماشي غير شوية. شوفوا ريحانة كتفركل وفرحانه وكتغني. هنايا مراد جا قال لك خاصو يكتب السمية ديال ولادو، قال له ما نكتبلكش السمية كاملة، غنكتب لك غير الحروف ديالهم. كتب جوج حروف وقيله د عمران وجوج حروف وقيله ديال، ما وريت لكمش شي الصمته في الاخر حيت تيشارجا لي التليفون ما بقيتش صورت والو حتى شي حاجة. عدلو جوج وقيله جوج حروف من ريحانة وجوج حروف من عمران فواحد الكورميطه ديال اليد، وهي مزيونه الصراحة وعجبتني. حتى انا قلت له قال لي نعدل لك، وجاتني داكشي وقيله غير ديال الرجال ماشي ديال النساء. صافي ما عدلتش، عدل غير هو. كاين فيهم السناسل وفيهم الكروميطات. ريحانة هي خشيت لها ال manteau ديالها صافي غتنعس، راها عيات. هي كتحماق على الزناقي، فين ما تخرج ما كتبغي لا تنعس لا والو، واخا يكون ميته بالنعاس ما كتبغيش تنعس. صافي هنا كيطبع له. ايوا غنمشيو بحالنا باش نديو عمران يلعب شوية ومن بعد غنمشيو بحالنا للدار. ايوا ها نتوما جبنا عمران لهاد البلاصة هادي، ماشي ديك البلاصة الاولى اللي شاف. جبرنا هاد شوية الالعاب غير شوية ماشي بزاف، ولكن صدمنا. قال لك خصو الموتور وما عمرو ما ساقو اول مرة، وملي طلع يسوق دغيا دغيا تبارك الله. شوفوا العواول سبحان الله العظيم. سير عيب شوي، دور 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 عمران، سير سير نيشان سير. دور عمران، صافي وقف وقف. سير سير، دور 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 دور، سير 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 نيشان عمران، سير نيشان، سير نيشان، ما تدورش ما تدورش يا صاحبي، سير لي، سير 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 يا عمران، ما تدورش، سير سير نيشان يا صاحبي. سير لي، سير لي، سير، عندك تدوز في الناس. ايوا الحباب ديالي، شاركت معكم هذا النهيوار، قبلوا عليا. المهم خريجة خفيفة، وكيف ما قلت لكم في الاول الفيديو خفيفة ظريفة. انا والزوج وصاحبتي. هنايا عمران راه مع باه حاير مع سوق، سير نيشان، دور هكا دور هيدا. وصراحة دار والله الا 10 دراهم شحال فيها ارتاعيه. حتى هو جا حط الموتور راسو، ما هضر معاه ما تكلم مع الدنيا خاوية، ما كاينش بنادم بزاف. ايوا شبع دوران تقطع ياسو صافي، حتى كيبقى كيبان له يمشي لشي طوموبيل اخرى ولا شي موتور اخر. صافي با صافي قال له زين نمشيو بحالنا. طلعنا نيشان ركبنا، التليفون اصلا déchargé، ما بقيتش نصور، صافي ما بقى ما يتصور، رجع بحالنا للدار وصافي. ايوا قبلوا عليا، قبلوا على الخريجه ديالي، وتهلاو في راسكم، ونشوفكم ان شاء الله في شي فيديو اخر. والسلام عليكم، وشكرا بزاف على المتابعة ديالكم. واللي تفرج في الفيديو يخلي لي واحد ال like وواحد التعليق باش شوية نتشجع باش نبقى نصور ان شاء الله يا ربي. وشكرا لكم كاملين.